الروايات حول استشهاد الزهراء عليه السلام بالاسانيد الصحيحه ما يقارب الخمس روايات عندنا. من هذه الروايات عن دلائل الامام الطبري بسند معتبر عن الصادق عليه السلام. وكتاب دلائل الامامه للطبري هناك بعض علماء الاماميه قال بوجود شخصيه اسمه محمد بن جرير الطبري الصغير، ونسبوا له هذا الكتاب دلائل الامامه، والتحقيق ان هذه الشخصيه لا وجود لها اساسا. يقول لكن البعض توهم وجود طبري ثالث، وهو الشخصية التي طال حولها الجدل بين علماء الرجال عند الإمامية، وأوقع الكثير منهم في أوهام وأخطاء، وينسب إلى هذه الشخصية الكتاب الذي ننقل منه هذه الرواية وهو دلائل الإمامة. وأول من قال بوجود هذه الشخصية هو الشيخ عبد الله المقاني الهالك في سنة 1351، يعني في القرن الرابع عشر الهجري، رجل معاصر عبد الله المقاني. ثانيا محمد بن موسى بن هارون بن موسى التلعكبري، هذا مجهول على مباني الإمامية، لدرجه المخالف طاقك بامسخ الجسم مو قادر تثبت له مقتل فاطمه بروايه صحيحه بمنهجك القذر. لا عندك لعب المخالف خابطك خبط والله.